السلام عليكم. اول حاجة كنبغي نشكر المغرب. اول حاجة كنشكركم على هذه الجائزة هذه وعلى هذا الحفل الرائع. كنبغي نحيي الحراس اللي معايا، بصراحة حراس كبار وحتى هما يستاهلوا هذه الجائزة. كنبغي نشكر كاع الزملاء ديالي، يعني اللاعبين وكاع الناس اللي تيخدموا بجنبي، يعني كل نهار، لا في نادي الهلال لا في المنتخب الوطني، اللي بلا بهم صعيب تفوز بهذه الجائزة الفردية. واخر حاجة كنهدي هاد ال trophée هذا لجلاله الملك محمد السادس نصره الله. وكنهديه لكاع الشعب المغربي اللي كيساندنا واللي ان شاء الله نديروا داكشي اللي في جهدنا باش نعطيوه داكشي اللي كيستاهل ان شاء الله. تنبغي نشكر الاهل ديالي والاصدقاء ديالي، كاع الناس اللي كيخدموا بجنبي، اللي تيساعدوني ديما. شكرا وديما مغرب.